هذا العمل يمت إلى الواقع بكل صلة، وكل الخناقات اللي هتسمعوها من واقع الحياة اليومية. ما تعليش صوتك. أنا نازل ومش راجع البيت غير لما تعيدي حساباتك. أعيد حساباتي في إيه بالظبط؟ في الموضوع اللي اتكلمنا فيه، وتعبت من كتر التكرار. شغلك اللي بقى واخد كل وقتك وما بقاش ليا نصيب فيه ولا للعيال. لازم تبقى فاهم إن شغلي ده اللي فاتح البيت، وإن زي ما شغلك مهم شغلي أنا كمان مهم. انت بتعلي صوتك عليا؟ اوعي تفتكري عشان بتحطي فلوس في البيت يبقى من حقك تعلي صوتك قدامي. إيه الكلام الغريب ده؟ أنت إزاي بتدخل الحاجات كده كلها في بعض؟ صوتي عالي لأني منفعلة، ده ملوش علاقة باللي بتقوله ده. أنت اللي بقيت حساس قوي وما بقيتش عارفة أتفاهم معاك. لا يا هانم، انت اللي اتغيرتي وما بقيتيش عامله لجوزك احترام من يوم ما بقى ليكي قرش في ايدك بتمني علينا بيه، وفاكره اني هسكت ومش هعرف اكلمك. أنا ما أقبلش إنك تكلمني بالطريقة دي، ولا إن ظنك فيا يبقى كده. بقولك وطي صوتك واحترمي نفسك وانت بتتكلمي معايا. صوتك وطريقتك مستفزه، ويا ريته عالي وبس. ده انت نسيتي نفسك وبقيتي بتنطحي فيا وعامله نفسك راجل البيت. مساء السعادة. اهلا اهلا. مع ان السعاده طفشت من يوم ما الصوت العالي دخل البيوت. وقبل ما نبدا احب اقولك ان عنده حق. ده انت اللي بدأت تهاجم اهو، وداخل عليا وكأنك بتكمل حواره. شوف يا تامر، انا فاهمة انت عايز تقول ايه. لا، لا مش ممكن تكوني فاهمه. يا نيروز، الحياه محتاجه راجل وست، مش اتنين رجاله. تمام، وزي ما الراجل محتاج ست ناعمة ومتفرغة لطلباته، الست نفسها تتستت وتقعد في البيت وتتدلل. بس واقع حياة ناس كتير مش كده يا تامر. قصدك ايه؟ يعني كل الستات اللي بيشتغلوا مضطرين ومحتاجين للشغل؟ لا، انا اعترض. واعتراضك في محله. مش كلهم، بس خلينا نقول نسبة كبيرة منهم. وكمان مش كلهم بيطمسوا أنوثتهم بالشغل. يعني ستات كتير قادرة توازن، بس فعلا الست لما بتشتغل وتحط فلوس في البيت زيها زي الراجل بيكون له تأثير على شخصيتها، وبيكون لها الحق في بعض القرارات الإضافية داخل البيت. بس مش معناه قلة احترام ولا سيطرة على الزوج. بس الرجالة بقى بيبقوا حساسين قوي للنقطة دي. حساسين؟ واضح إن كلامي مش عاجبك. لا، عاجبني بشكل جزئي. يعني في وفي، لكن الغالبيه العظمى بتتقلب وبتبقى بشنبات، وصوتها فعلا بيخشن. وساعتها الراجل مش بيفكر في حاجه غير انه مش طايقها ولا طايق صوتها في البيت. للدرجة دي؟ طيب قولي، هي الست هتلاقيها منين ولا منين؟ ازاي يبقى مطلوب منها انها تشتغل وترجع تطبخ وتشوف العيال، وكمان تحافظ على مظهرها جوه وبره، وتتكلم برقة وما تعليش صوتها؟ ما هو بالعقل كده حرمان الست من الدلال في الحياة بيخليها تفقد جانب كبير من طبيعتها الأنثوية. ولو الراجل مش مبسوط بده يريحها ويشيل، وكل واحد بقى يقوم بمسؤولياته كاملة. متفقين. وساعتها الراجل هيشيل على قده. ما احنا لازم نفهم ان الست شغلها بيعمل دخل في البيت، وده بيحقق رفاهية. ثابت الشغل راحة الرفاهية، وعليه لازم كلنا نتقبل الوضع الجديد ونعيش على قدنا بدون أي تذمر. وبعدين انت بترجعي خشونة الست لزولها الشغل. طب ما زميلته في الشغل اللي بتشتغل زيها ويمكن أكتر ما بتبقاش خشنة كده ليه؟ يا تامر، هو انت رحت معاها البيت عشان تشوف؟ ما يمكن تكون مهملة ولا منكوشة في بيتها، ولا مش متجوزة أصلا وبتستلقط عريس. وبعدين ما تدخلنيش في متاهات أرجوك. لو الراجل ركز في نقاط التحول اللي غيرت مراته هيلاقيها كلها مفاتيح لحل اللغز اللي هو عايش فيه. بمعنى، امتى اتغيرت وليه. يا نيروز، الست لما بتجري في ايديها الفلوس بتحس انها ملكت زمام الامور. يا تامر حرام عليك. سيبيني اكمل. وبالذات الست اللي مش شبعانه، وساعتها للاسف جوزها بيلاقيها اتقلبت وبدات تحاول تطمس دوره في الحياه بينها وبينه وبينها وبين ولاده. والست اللي تعمل كده أنا بقولك أهو، دي مش ست.
دور الزوجة والزوج في البيت مش مرتبط بمين بيدفع كام، بس حتة خشونة الصوت دي والحدية في الكلام وارد تكون من كترة الضغوط، فالأولى نخف عنها شوية ونلفت نظرها إنها تهتم بنفسها عشان ترجع لروحها تاني، بدل ما نتهمها إنها قلبت راجل يا تامر. للأسف مش هنتفق يا نيروز. الراجل محتاج لدعم من مراته، ومحتاج برضه يفضل شايفها ست بمعنى الكلمة. والحدة والصوت العالي ومنها باللي بتقدمه في البيت بيكرهوا فيها مهما كانت الأسباب. ولا انتوا رأيكم ايه في الموضوع ده؟